Voilà. Donc, un petit trois chapitres de S2. Comme les effets de commerce, comme l'amortissement, comme les provisions. Donc, on a déjà créé les effets de commerce centre. On a fait quelques examens. Donc, غادي ندوزو دابا le chapitre 2, les amortissements. غادي نخدموا les provisions تاعيا. Donc, cours ou les examens بجوج. وفي الاخر الا باقي عندكم شي مشكل في les effets de commerce قولوا عليا ونعاود ندير لكم une explication les effets de commerce. دونك اول حاجه بالنسبه للكور راه بحال شي كونطا جينيرال راه وحده اللي كاينه ستاندار بحال الكور ديال ابريان بحال ديال بومسكا بحال ديال العبوبي. نتوما غادي تاخذوا غير لي نوسيون دو باز لان امورتيسمون وحده اللي كاينه ماشي حيت باغ اكزومبل هذا راه ماشي نتوما ما دايرينش بحال اس 4 ولا اس 6 خصني نعزل باغ اكزومبل لي بروف نعزل الويداني بوحدو مع بومسكا مع باتريش. نتوما عندكم كور واحد يعني ملي كنقولوا راه لي زامورتيسمون ديال مسيو ابريان راه دايره بحال ديال بومسكا دايره. دونك امورتيسمون وحده اللي كاينه بروفيزيون وحده اللي كاينه اف دو كوميرس وحده اللي كاينه. راه كما شفتوا اصلا في السونتر فاش كنت كنخدم معكم كنقول لكم ارو اي اكزامان كيف ما كان النوع ديالو راه كنخدموا. دونك نبداو ب لا ديفينيسيون و لي terminologie ديال لي زامورتيسمون. دونك اللي خصكم تعرفوا على لامورتيسمون شنو كتعني لامورتيسمون. دونك ملي غادي نمشيو نشرحوا لامورتيسمون غادي نلقاوها بحال قلتي لا كونسوماسيون ديالاش ديال واحد لا فالور ديال واحد لو بيان. دونك كما كتلاحظوا par définition certaines immobilisations que détient l'entreprise parmi son actif connaissent une dépréciation. اول حاجه اللي خصكم تعرفوا سي كو راه لامورتيسمون كتدار غير على لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي بوحدو شنو هو لاكتيف ايموبيليزي؟ هو كلاس 2. دونك هنا عندنا كلاس 2 اللي هو لاكتيف ايموبيليزي. دابا شنو كنعنيو بلامورتيسمون؟ لامورتيسمون بحال خدينا واحد لو ماتريال ياك مثلا داك لو ماتريال غادي يعيش واحد 5 ans. نديرو مثلا دابا 5 ans اللي غادي يعيشها لو ماتريال هاي 5 سنين ديال لو ماتريال. في النهار فاش شرينا هذاك لو ماتريال مثلا هنا هذه هي لا دات دونطري. دونك لا فالور دوريجين ديال لو ماتريال مثلا شريت انا هذاك لو ماتريال. نعطيك انا اكزومبل نعطيكم انا غير واحد سامبل اكزومبل. خديت تليفون بورطابل. هذاك التليفون بورطابل خديته ب 1000 درهم. داكوغ دونك خديته ب 1000 درهم وقلنا مثلا لا ديوري دي في ديال هذاك التليفون هي 5 ans غادي يعيش لي 5 سنين وخصني نبدل التليفون. تخيلوا معايا مثلا داك التليفون خدمت به عام ضربت به عام ديال الخدمه ياك وبغيت نبيعو. واش غادي نبيعو ب 1000 درهم؟ واش الثمن ديالو الا داز عام واش غادي يولي مازال ساوي 1000 درهم؟ وي و نو؟ جاوبوني. لا لا ما غتبدل. اش غيوقع لا فالور ديالو؟ غتنقص. خير بيان غتنقص. بحال مثلا دابا انا شي واحد صاحبي غادي يجي غادي يقول لي ودي راه داك التليفون ديالك راه عجبني بغيت ناخذه من عندك. غنقول ليه مرحبا انا خديته ب 1000 درهم وضربت به واحد عام واش غادي نبيعو ليه ب 1000 درهم؟ سي نورمال لا. غايقول لي الا كنت انا غادي ناخذ عندك ب 1000 درهم غنمشي نيت نشريه جديد. دونك في هذا البوين هذا من بعد ما داز عام تقريبا لا فالور ديالو ولات تساويه 800 درهم. القيمه دابا الحقيقيه ديالو من بعد عام ديال الخدمه 800 درهم. يعني شحال مشات من القيمه ديالو؟ شحال مشات من القيمه ديالو؟ مشات 200 درهم. 200 فقد من القيمه ديالو 200 درهم. ايوا هاد 200 درهم راه هي لامورتيسمون. لامورتيسمون شنو هي لا ديبريسياسيون. شنو كاين لا ديبريسياسيون؟ لو ماتريال كتمشي من القيمه ديالو واحد لو مونطون ولا واحد لا ديمينيسيون. دونك هذاك لا ديمينيسيون جات على اثر واحد التقادم. ها هي خاطركم علاش؟ لان لو ماتريال
سي نورمال غيفقد القيمه ديالو حيتاش كيخدم كيتحرك اكسيتيرا. دونك هذيك 200 درهم اللي مشات من القيمه ديالو هي اللي كنحسبوا حنا، هي اللي سميناها حنا لامورتيسمون. دونك غادي يضرب عاوتاني العام الثاني غتمشي من القيمه ديالو 200 درهم، العام الثالث 200 درهم، العام الرابع 200 درهم، العام الخامس 200 درهم. يعني في هذا البوان هذه شحال غادي يولي لا فالور ديالها؟ غيولي يساوي لا فالور، غادي يولي يساوي زيرو. يعني كما قلنا مثلا انت الا شديتي التليفون ب 1000 درهم وضربتي به عام مشات من القيمه ديالو 200 درهم ولا تساوي 800، خدمتي به العام الثاني مشات 200 درهم ولا تساوي 600، بقيتي غادي هكاك تضرب عندك 5 سنين. ايوا داك التليفون هذاك الشيء كنسموه في لا فان ديال لا دوغي دو في، كنقولوا له ماتريال. كتسمعوا البروف كيقول لكم لو ماتريال توتالمون امورتي. شنو كيعني توتالمون امورتي؟ صافي الماتريال خدمنا به عملنا به القيمه ديالو الحقيقيه هي صفر. يعني شنو خصك دير داك التليفون؟ يا ودي غير لوحو في الزبل صافي قضى لك غرض. ماشي بحالنا حنا كنشدوا الماتريال زيد باقي ديك الثلاجه انا كبر مني عندهم ماني الدار باقي خدامين بها. دونك كيما كتلاحظوا دابا النصارى الكوار كيدير هو كيشد واحد لو ماتريال عنده مولينيكس ولا عنده ثلاجه كيقول لك دوغي دو في ديالها 3 ans 2 ans كيخدم بها كيشدها كيحطها في الرز الزبل. هنا لا، دونك هما كيخدموا بداك البرانسيب ديال سيكو راه لو ماتريال مع المده راه كتمشي من القيمه ديالو. دونك دابا حنا شنو كنديروا؟ كنحسبوا هاد لامورتيسمون فيها جوج ديال لي سيستيم. كاين سيستيم اللي هو لينيير امورتيسمون لينيير كونستون، وكاين واحد السيستيم ديغريسيف. البروف شنو كيقول لك؟ باردون ما كيبان ليا والو، كيبان لي ليكرون نوار. يعني الا كان عندك انت بروبليم، اما لي زوطخ راه كيبان لهم، كيبان لكم ليكرون. وي كيبان في الاول كان تيبان لي ما بقاش كيبان. عاودي دخلي خرجي ودخلي. داكوغ يلا دونك كيف قلنا يعني نتوما دابا شنو هو الدور ديالكم؟ هو انكم تحسبوا لينا هاد لامورتيسمون بلا فالور دوريجين ديالها وتحسبوها بلي نورم ديالها وكتسجلوها في الجورنال. سي بون، هذه هي الخدمه تاعكم. نمشيو دابا ايطاب بار ايطاب. اول حاجه نشرحوا شنو كتعني لامورتيسمون، وثاني حاجه نشوفوا دوك لي تيرمونولوجي اللي كنخدموا بهم ومن بعد نحسبوها نسجلوها في لا كونطابيليتي. دونك par définition c'est très simple. certaines immobilisations كنصحوا يعني راه لامورتيسمون كتخدم فقط غير على لاكتيف موبيليزي. ما يمكنش نقولوا ستوك دو مارشانديز غيت امورتا ولا غنقولوا الكليان غيت امورتا. داكوغ، يعني كلاس بلو اللي فيه لي زيموبيليزاسيون بوحدو هو اللي امورتيسابل. كو ديتيان لونتربريز باغمي سون اكتيف، لان لاكتيف موبيليزي راه كاين عندنا لي زيموبيليزاسيون راه كاين عندنا في لاكتيف. كونيت اون ديبريسياسيون كما قلنا كيعرفوا واحد لا ديبريسياسيون مع المده كتمشي من القيمه ديالهم واحد لا فالور. هذيك لا فالور هي لامورتيسمون كيف قلنا. Donc, l'amortissement pour dépréciation est la constatation comptable d'un amoindrissement. Mais amoindrissement, il y a la diminution de la valeur d'un élément d'actif. Et le قيمة ديال داك l'élément اللي هو élément d'actif كتنزل. كما قلنا قبيله كان تليفون يساوي 1000 درهم ولا يساوي 800 مشات منه 200 درهم. علاش مشات منه 200 درهم؟ résultant de l'usage مشات من الاستعمال ديالو فاكتور فيزيك ولا افيك لو طون. مثلا دابا انت شي واحد كيقول لك اودي مثلا التليفون ديالي شريته ب 1000 درهم وما خدمتش به باقي في نيكتو ودوز عام، غيقول لك اودي انا راه ما خدمتش به راه باقي جديد. وكاين شنو تقدر تقول ليه؟ تقول له اودي راه دي موضه هذاك انت مثلا التليفون اللي كان عندك راه 1000 درهم كنساويها العام فايت، دابا القيمه ديالو راه طاحت مع السوق. مثلا باش شي حاجه اللي كدي موضه ولا شي حاجه كتخرج شي حاجه جديده في السوق واش كيوقع للاخر تمشي افيك لو طون. ولا par exemple le progrès technique يعني التقادم. donc ou toute autre cause dont les effets sont jugés irréversibles. يعني شنو كنعنيو ب irréversible؟ يعني لا رجعه فيه. يعني ملي كتقول لي ودي راه داك لو ماتريال ديالي راه مشات من القيمه ديالو 200 درهم دونك راه صافي راه il va déprécier. سي بون، الله يخليكم اللي دخل يسد الميكرو ديالو، اللي دخل يسد الميكرو تاعو. داكوغ، حتى يكون عندكم شي كيسيون ولا بحال هكا فاش كنتفاعل معاكم اكتيفي لو سون وجاوبني. دونك لا ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون اي ريفيرسيبل. شنو كتعني ريفيرسيبل؟ يعني ديفينيتيف. وهنا بارمي لي كيسيون اللي كيحطوا البروف في الكور يكونوا عندكم دي كيسيون الكور ردوا لهم البال مزيان. كيبقى يسولك على امورتيسمون وكيسولك على البروفيزيون.
كيحط هنا امورتيسمون وكيجي حتى هنا بروفيزيون، واخا باقي ما دخلناش بروفيزيون ولكن غادي نخطفوا واحد لا ديفينيسيون. امورتيسمون شنو كتعتبر؟ كتعتبر اون بيرت اللي هي سيغ سيغتان ديفينيتيف، يعني واحد لا بيرت اللي هي سيغتان. ملي كتقول لي بلي انا راه التليفون شريته ب 1000 درهم وخدمت به عام، يعني راه باينه القيمه ديالو غادي تمشي. الوغ سي اون بيرت سيغتان. كونتر البروفيزيون مالها؟ كتعتبر اون بيرت بروبابل، غير محتمله، واخا باقي ما دخلناش ليها، غير عقلوا عليها حتى نمشيو للبروفيزيون ونشرح لكم شنو كتعني هاد لا بيرت اللي هي بروبابل. هادو غير بارمي لي ديفينيسيون اللي يقدروا البروف يسولوكم في لي كيسيون دو كور. ما عليناش. دونك ملي كنقولوا باللي راه لامورتيسمون كتعتبر اون ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون irréversible، قولوا على لي مو irréversible définitive، راه هما اللي كيحطوا لكم في لي كيسيون دو كور في الكي سي ام. يعني كتعتبر اون ديبريسياسيون سيغتان، يعني اش سيغ سيغتان غتخدم بالماتريال غتمشي من القيمه ديالو 200 درهم ولا غتمشي من القيمه ديالو 1000 درهم. De ce fait, l'amortissement consiste à diviser la valeur de l'immobilisation sur sa durée de vie probable pour obtenir la nullité d'amortissement. إلا رجعنا واحد شويه لهنا، هاد 1000 درهم ولا فالور دوريجين ديال الماتريال ياك، كيفاش نقدروا نحصلوا على لامورتيسمون؟ غنشدوا هاد لا فالور دوريجين غنقسموا على لا دوري دو في. والله نتفرج كيبان انت بارتيسيبا فيها شي. والله يبان باردون شي تاع قرايه. باردون اللي دخل عافاك، اللي دخل يسد الميكرو تاعو. هو هذا اللي عنده الهواوي عافاكم يسد الميكرو، ماهروش سدوا الميكرو، سدوا الميكرو باش ما تبقاو نتوما كتهضروا وانا كنهضر يعطي شويه الصداع. دونك جو ريبيت، قلنا في هاد لا فراز اللي حط لكم البروف، l'amortissement كيفاش كنحسبوها consiste à diviser la valeur de l'immobilisation. كنشدو la valeur de l'immobilisation بحال باش شرينا الماتريال، alors bien sûr هو la valeur d'entrée هو la valeur d'origine sur sa durée de vie. كنقسمو على la durée de vie، يعني الا قلنا باللي الماتريال راه 1000 درهم هو la valeur d'origine، la durée de vie probable شنو هي la durée de vie probable؟ يعني شحال تقريبا غادي يعيش الماتريال، واش 5 سنين واش 10 سنين واش. دونك مثلا قلنا التليفون غادي يعيش 5 سنين، هي 5 سنين. دونك كيفاش حصلنا على 200 درهم؟ كيفاش لقينا هاد 200 درهم افوتر افي؟ كيفاش حصلنا على لامورتيسمون؟ 1000 قسمنا 1000 درهم قسمنا على لا جوغي دو في. تري بيان، لامورتيسمون شدينا 1000 درهم وقسمنا على لا دوغي دو في. دونك عطاتنا 200 درهم. دونك غادي نقول 200 200 200 200 200. هذه هي اللي سميناها لامورتيسمون كونستون ولا لامورتيسمون لينيير، حيت كاينين جوج، كاين لامورتيسمون لينيير وكاين لامورتيسمون ديغريسيف. هذه لامورتيسمون لينيير هي 200 200 200. داكوغ؟ ما عليناش، ولكن هنا ما تاخذوش بعين الاعتبار ديما هذه. من بعد راه نكوريجي لكم هذه القضيه هذه، ما تبقاش ديما انت تشد من 1000 لا فالور دوريجين تقسم على 5. فوقاش تقدر دير هكا الا كان داك الماتريال تشرى مع بدايه العام. الا شرينا في لو 1 ديك الساعه ماشي مشكل، غتقول لي لو 1 دونك راه ريغل عام، ريغل 2 3 4 5 عايش 5 سنين، ما عندكش مشكل، شد 1000 قسم على 5 غيعطيك لو ميم. ولكن دي فوا كنلقاو دي زيكزامبل البروف ما كيبداش لك في البدايه العام، كيبدا لك في وسط العام. دونك الا بدا لك وسط العام هضره اخرى عاوتاني هذه. دونك حنا نمشيو ايطاب بار ايطاب تفهموا مزيان. دونك ملي كنشدو لا فالور دوريجين وكنقسموا على دوغي دو في، هو اللي كيعطينا سكون ابيل لانويتي. شنو كتعني لانويتي؟ هي امورتيسمون ديال عام واحد، ولا كنسميوها الدوتاسيون دامورتيسمون. داكوغ؟ كتسمى انويتي هي من اون اني، انويتي هي امورتيسمون ديال عام، ولا كنسميوها الدوتاسيون d'amortissement. C'est la même chose. Bon, puisque l'amortissement présente une charge qui entre dans le calcul de résultat, on a غنسطروا على هذه المسألة هذه. علاش لامورتيسمون غادي نعتبروها اون شارج؟ وكيفاش حنا كنا في الاول كنهضروا على لاكتيف موبيليزي كلاس 2، شويه غادي نقزوا لكلاس 6 اون شارج. علاش؟ لان الا جينا واحد شويه لي برانسيب، شنو كتساوي الريزلتا سي بي سي؟
فوتر افي شنو كتساوي ريزلتا؟ فين كوما مالين اس 1 ساقلين برودوي موان لي شارج. Produit moins charge. فوالا Produit moins charge. très bien. دونك كلاس 7 موان كلاس 6. دابا شوف تخيلوا معايا مثلا مشيت شريت انا واحد لو ماتريال، شريت هذاك التليفون ولا شريت كاميو. هنا اون برانسيب شنو كنقولوا لي شارج توت سورتي د لارجون signifie une charge. لو فيت انني غادي نهز واحد 1000 درهم نخرجها من جيبي غادي نعتبرها شارج. هنا تخيل معايا مثلا انا مشيت شريت كاميو ب 200,000 ديال الدرهم، 200,000 ديال الدرهم شريته ب 20 مليون كاميو ياك. واش ديت انا مشيت بهذه القضيه هذه قلت انا بما انني خرجت الفلوس دونك 200,000 ديال الدرهم شنو غنعتبرها شارج. وتخيل معايا دابا انت 200,000 ديال الدرهم غتدخلها في لي شارج، يعني انت كتشري لي زيموبيليزاسيون ديالك وكتدخلهم في لي شارج. اش غادي يوقعوا لي شارج؟ غيطلعوا. الا جاب الله طلعوا لي شارج اش غادي يوقع للريزلتا؟ غتنزل. دونك هنا ما غتخلص والو في الضريبه، ديما غتلقى راسك انت عندك بيرت، ديما خساره، ديما يعني ديما ملي كتقوم لي شارج الدوله ما كتربح معاك والو. هنا كتجي عندك الدوله كتقول لك شوف الله يرحمك الوالدين بلاتي باش نميزوا بين جوج المسائل. كتقول لك الدوله ميز ليا بين لي شارج وميز ليا بين لانفيستيسمون. كتقول لك شوف الله يرحم الوالدين راه انت ملي مشيتي شريتي داك الكاميو ب 200,000 ديال الدرهم انت راك كتانفيستي. شريتي كاميو ب 200,000 ديال الدرهم دونك هذاك راه كيتعتبر ايموبيليزاسيون. هذاك خصك تسجلو في كلاس 2. هذا خصنا نسجلوه في كلاس 2 غنسجلوه 23 40 ماتريال دو ترونسبور. راه ما كايناش شي حاجه سميتها اشا دو ماتريال دو ترونسبور. الا مشيتو لكلاس 6 ما غاديش تلقاو باللي وقت ما شرينا شي ماتريال غندخلوه في لي شارج. ولا مثلا شرينا شي ماتريال انفورماتيك الا مشيتو لي شارج واش غادي تلقاو اشا دو ماتريال انفورماتيك؟ ولا شرينا شي انستالاسيون تكنيك ولا شي ماتريال اوتياج واش كنلقاو في لي شارج اشا دو ماتريال اوتياج؟ الدوله كتقول لك شوف الله يرحمك والدين راه انت وقت ما ماشي وقت ما قالت لك غتمشي تشري شي حاجه غتدخلها لي انا في لي شارج. لي شارج باينين، لي شارج كيكونوا لي لاكتيفيتي النشاط ديال الشركه، خلص الماء خلص الضوء خلص الكرا هادو باينين ندخلهم في لي شارج ماشي مشكل. ولكن انا باش تشري الماتريال شري لي انا 200 مليون ودخلها لي في لي شارج الدوله كتقول لك هادشي سي انتيردي، هادشي ما كاينش. وقت ما شريتي شي ايموبيليزاسيون دخلو في كلاس 2. انت هنا غتنوض غادي تعربط واحد شويه على الدوله غتقول لها ما يمكنش ليا انايا شاري كاميو ب 200 درهم وغادي ندخلو في كلاس 2. يعني انا ما مستافدش، ما كنستافدش في لي شارج. غتقول لك الدوله غتقول لك غادي نديروا واحد البلان. شنو هو واحد البلان؟ انت دابا شاري الكاميو ب 200,000 ديال الدرهم اييه سير اخويا سجلو في كلاس 2 ياك. وإلا كنتي نتايا باغي تستافد من لي شارج ما تشدش لينا 200,000 ديال الدرهم كلها وتدخلها في عام واحد. علاش؟ لان الا شدينا 200,000 ديال الدرهم ودخلناها في لي شارج بحال اللي قلتي انا كنريكيبيري المونطون كامل في عام واحد، لان لي برودوي لي شارج كيكونوا لينا في العام. الدوله قالت لك اودي هاد 200,000 ديال الدرهم ديال هذاك الكاميون ما غنحسبوهاش لك في عام واحد، غادي نريبارتيوها على 5 سنين. غتقول لك الدوله شد 200,000 ديال الدرهم هذا العام بشويه عليك دوز 40,000 هذا العام داكوغ، والعام الجاي عاوتاني دوز 40,000 والعام الاخر 40,000 والعام الاخر 40,000. بحال قلتي كتسقطهم عليك. بحال قلتي انت في النهار الاول جيتي بقيتي كتقول الدوله لا انا شريت هذا الكابي ب 200,000 غندخلو في لي شارج المونطون كله. قالت لك اودي الدوله لا ما نخليوكش تدخل 200,000 ديال الدرهم كلها في لي شارج. 200,000 ديال الدرهم غنشدوها وغادي نريبارتيوها لك على 5 سنين. غدوز غير 40. علاش؟ لان الدوله غتجيها قاصحه 200,000 ديال الدرهم كلها تدخلها في لي شارج. داكشي علاش هنا قلنا بويسك لامورتيسمون ريبريزونت اون شارج. راه لامورتيسمون
فاش هذاك لا فالور دوريجين كنشدوه وكنقسموه على 5، هاد 40000 ديال الدرهم هي اللي غادي ندوزها في لي شارج. بحال قلتي انا اشنو دارت معايا الدوله؟ قالت لك شوف انت سيدي شاري كاميون ب 200000 ديال الدرهم، الكاميون الا شريتيه ب 200000 ديال الدرهم وضرب عندك عام ديال الخدمه، شحال ديال القيمه ديالو كتمشي ليه؟ شحال مشات من القيمه ديالو؟ مشات 40000، او هذيك 40000 اللي مشات من القيمه ديالو حسبها علينا دخلها في لي شارج. سي بون؟ est-ce que vous avez compris la notion? Oui. Très bien. دونك هنا كنقولوا باللي راه هذيك لا ديبريسياسيون اللي كنا حسبنا حنايا الاول هي اللي كنعتبروها شارج. راه سي تري سامبل. او ليو باش نوض نحسب انا لا فالور دوريجين كله ندخلو في لي شارج، راه ما خداماش. علاش؟ غتجي الدوله قاصحه، انت واحد لو مونطون قدو قد الخلا، لان راه سو سون دي زيموبيليزاسيون، راه انت راه لاكتيف موبيليزي هذاك راه لانفيستيسمون. واحد لو مونطون كبير غتدخلو في لي شارج، غتقوم في لي شارج، غتنزل الريزلتا، ما غتخلص والو في الضريبه. الدوله قالت لك نديرو بلان، شنو هو هذا البلان اللي غادي نديرو؟ غنشدو لا فالور دوريجين وغنقسموه على واحد المده، على واحد لا ديغي دو، وداك لو مونطون اللي كتمشي من القيمه د الماتريال حسبوا علينا دوزو في لي شارج. هذه هي لا فرازيك اللي لينا هنايا. Donc, puisque l'amortissement représente une charge qui entre dans le calcul de résultat, لأن 40000 ديال الدرهم غتدخل في charge غتدخل في الحساب ديال الريزلتا. L'administration fiscale définit les règles de calcul des amortissements. Ainsi, la dotation de l'amortissement est calculée sur la base de la valeur d'origine. بما أن 40000 ديال الدرهم غندخلوها في لي شارج، وهذيك لي شارج كيكونوا يعني عندهم علاقة بالحساب ديال الريزلتا، دونك راه الدولة براسها اللي هي l'administration fiscale ديال الجبايات غتوريك كيفاش تبقى تحسب انت هذوك لامورتيسمون، ما تخليكش انت دير داكشي اللي قال لك راسك. انسي لا دوتاسيون دامورتيسمون اي كالكولي، هاد 40000 هادي اللي حسبناها حنا كنحسبوها سيغ لا باز ديال لا فالور دوريجين، ماشي انت غتبقى جالس بوحدك وتقول ندوز 60 ندوز 80 ندوز 100، ما كاينش ديك الهضره. لامورتيسمون doit être calculé sur la base de la valeur d'origine، كنحسبوها على لا باز ديال لا فالور دوريجين اللي كاين عندنا. représenté par le coût d'acquisition hors taxe pour les immobilisations acquises. زيدوا عاوتاني واحد المعلومه عاوتاني عندكم سطروليه على لو كو. شنو هو الفرق بين لا فالور دوريجين و لو كو داكيزيسيون؟ شكون اللي يعطيني الفرق بيناتهم؟ لا ديفيرونس entre la valeur d'origine et le coût d'acquisition. La valeur origine كتكون hors taxe. اييه، و لو كو داكيزيسيون كيكون الانتاج هو لو كود اكيزيسيون هو الاشياء، يعني هو لو بري باش كنشريو نو ولا فالور دوريجين. كطبيعيه. Je pense que la valeur d'origine ou le prix ديال داك لو بيان ولا داك l'immobilier و نو هو فاش كنحسبوا داك لو بري ديالو و لي فري ديال لي ترونسبور و لي فري الا كانوا دي زوتر. Très bien, tout à fait vrai. Exactement. شوف لا فالور دوريجين ولا لو بري داشا، بحال قلتي مثلا دابا انت شريتي واحد بونطالون، مشيتي سوق الحج شريتي واحد السروال ب 150 درهم، هذاك هو لو بري داشا ولا لا فالور دوريجين باش شريتيه. ولكن باش تمشي لسوق الحج وترجعي ترونسبور الي وروتور، دونك زدتي خسرتي واحد 200 درهم، زدتي خسرتي واحد 20 درهم، دونك البونطالون بشحال باش شريتيه؟ 170. يعني هنا ملي كنكونوا كنهضروا على لو كو داكيزيسيون، شنو هو لو كو داكيزيسيون؟ représente l'ensemble des frais liés à l'acquisition. وهذه ردوا فيها البال مزيان، هي البيج اللي كيكون في لامورتيسمون. في لي زيكزامان انا فاش كتخولبوا بزاف ديال الطلبه كيدخلوا هنا كنهضروا على لو بري لو كو داكيزيسيون. لو كو داكيزيسيون شنو هو؟ هو يا لالا مشينا شرينا الكاميون ب 200,000 ديال الدرهم اللي هو لا فالور دوريجين، الكاميون شاريه انا في كازا، ولكن باش نوصلوا لاكادير خصني نحسب عليه لي فري ديال الترونسبور، داكوغ. ومنين كاع وصل لهنايا عيطنا على واحد الميكانيسيان اللي باش يمونطيه فري دو مونتاج، يعني اش كنزيد عليه لونسومبل دي فري. يعني لو كو داكيزيسيون هو التكلفه، شحال باش تقام عليا انا هاد لي موبيليزاسيون. يعني وقت ما بغيتو تحسبوا لامورتيسمون الله يرحم لكم الوالدين بقاو حسبوها على لو كو داكيزيسيون. يعني مثلا في لي زيكزامان اشنو كيعطيكم البروف؟ كيقول لك اودي راه شرينا الكاميو ب 200,000 ديال الدرهم، وكينزل لتحت
وكيقول لك راه 20 راه خلصنا عليه لي فخي دانستالاسيون 40000. يعني بشحال شريتي ب 240. يعني الا بغيتي تحسب لامورتيسمون حسبها ب 240 ما تحسبهاش 200. ونرجعوا دابا ديك القضيه ديال اورتاكس. ديما لامورتيسمون الا بغينا نحسبوها كنبازيو على لورتاكس. الا كانت تي في ريكيبيرابل بحال مثلا دابا انا غادي نخلص 200000 ديال لا فالور دوريجين باش شريت اورتاكس، وخلصت واحد 40000 ديال الدرهم حتى هي لي فخي مثلا دو ترونسبور حتى هي اورتاكس. هنا غادي نرد البال لاش غادي نرد البال التي في. مثلا هنا قال لي اورتاكس. الا سمعتوا البروف قال لكم باللي راه التي في ريكيبيرابل، شنو كتعني التي في ريكيبيرابل؟ الا قريتو في اس 1 تي في ريكيبيرابل يعني راه غادي ترجعها من عند الدوله غتعطيك فلوس كترجعها. يعني بشحال باش شريتي الماتريال شاريه ب 240 كتحسبوا غير المونطون اورتاكس 240. وي تي في ريكوبيرابل هي التي في ديال التي في اللي كتسترجعوها ملي كنديروا الفوند. انت راك خلصتيها للدوله غتسترجعها من عندها جو بونس. اكزاكتومون هي هادي. المهم غترجع لك تبيع وترجع لك. دابا هنا فيك غادي يكون المشكل. شنو هو المشكل اللي غادي تلقاو دابا هنا؟ بعض الخطرات عرفتي شنو كيقول لك دابا البروف؟ كيقول لك التي في نون ريكيبيرابل ما كترجعش. شنو غنديرو نظركم؟ الا قال لي التي في نون ريكيبيرابل غنحسب المونطون ديال التي في شحال جاب ليا وغادي نزيدو على لو كو داكيزيسيون. يعني هنا شنو هو لو كو داكيزيسيون؟ هو لا فالور دوريجين زائد لي فخي لونسومبل دي فخي الا كانوا اور تاكس، ونقدر نزيد عليه حتى التي في الا ما كانتش كترجع. تي في نون ريكيبيرابل نون ريكيبيرابل نحطوها هنايا نون ريكيبيرابل. دو توت فاسون نتوما دابا نساو هذا البلان هذا باش ما نكثر عليكم بزاف. هذا نعطيكم انا شي اكزومبل ياك تنخدموا مزيان لامورتيسمون وتفهموها مزيان نبقاو خدامين غير اور تاكس. ديما داير في بالي انا اور تاكس راه اور تاكس حتى تفهموا مزيان. غادي ندير غنشد واحد اكزومبل ياك وندير لكم فيه التي في نون ريكيبيرابل ونوريكم كيفاش تحسبوها وتزيدوها في الحساب. سي بون. Est-ce que vous avez وي سي بون. Très bien. Donc, نمشيو غير étape étape. Donc, قلنا la valeur d'origine représentée par le code d'acquisition hors taxe, ديما عودوا حسبوا hors taxe pour les immobilisations acquises. داكشي اللي شرينا. Le coût de revient pour les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. Et la valeur finale pour les immobilisations apportées par la société. هنا قال لك اودي هذوك اللي كنشروهم الماتريال اللي كنشروهم راه كناخذهم بلا لو كو داكيزيسيون بحال باش تقاموا عليا. وهذوك الماتريال اللي انا اصلا نتجتهم عرفتي شنو كاين هذا البوست هذا راه هو البوست 714 اي موبيليزاسيون برودويت بار لونتريز بور الميم. هو راه اي موبيليزاسيون شكون اللي نتجاتو؟ الشركه لمن راسها. بحال مثلا نعطيكم انا اكزومبل. مثلا انا كنصاوب البيروات. انا الشركه كنصنع لي بيرو لا فابريكاسيون دي بيرو ياك ولا لي شيز. واصلا الشركه عندي نيت زدت واحد جوج ديال لي بيرو خصني نجهزهم. واش غنمشي عند شي شركه كونكورون نشري من عندها؟ شنو غادي ندير؟ غادي نبيع لراسي. دونك الا غادي نبيع لراسي هذا هو البوست اي موبيليزاسيون. بما انني بعت لراسي غادي يولي اي موبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز. شكون اللي نتجو؟ لونتربريز لمن لراسها بوغ الميم. دونك نحبسو هنا باش غادي نحسب الا بغيت نبيع لراسي باش غنحسب شحال باش تقام عليا داك البيرو هو الكودو غوفيان. ما غاديش نبيع لراسي بالبري دو فونت. واش كاين شي واحد كيبيع لراسو بالبري دو فونت؟ غنشوف الطبله بيرو شحال باش مقيوم عليا ب 1000 درهم غادي نبيعو لراسي ب 1000 درهم لو كودو غوفيان شحال باش تقام عليا. ولا لا فالور فينال بوغ لي زيموبيليزاسيون ابورتي بار لا سوسيتي. مثلا دابا شي ايموبيليزاسيون ابورتون على لا سوسيتي واش كان سي بون. عندكم شي كيسيون؟ وي
سي بون دونك وي واش كندخلو عافاك لا تي في واش كندخلوها ملي كتبيع واحد لا سوسيتي كتبيع لا تي في اف كندخلوها ملي كتاش ملي شركه كتبيع واحد لوموبيليزاسيون لراسها هي اللي كدير لا برودكسيون ديالو واش كتدخل تي في ولا ما كتدخلش دونك لاحظ معايا هذا سي ان بون كيسيون وبالنسبه للفيسكاليتي ديال الاس 5 هاد لا كيسيون هذا تري بيان علاش لانك انت شوف ملي غادي تبيع لراسك اول حاجه غادي ندير اشا لانني شريت من عند راسي دونك غادي ندير ايطا تي في ريكيبيرابل شريت من عند راسي باش ب 1000 درهم دونك غنحسب تي في خصني ندوزها في الجورنال وبما انني بعت غادي ندير فونت لراسي وبشحال باش بعت لراسي بنفس الثمن 1000 درهم ولكن ليطا كتقول لك ضروري خصك دوز تي في لا فاكتور ميم سي راه تي في نوتر حتى نسالي ياك وفكروني غادي نسكريني لكم واحد لابارتي من الفيسكاليتي كيقول لك اودي ميم سي هي نوتر عرفتي علاش نوتر لانك انت غتشري من عند راسك بعتي لراسك ب 1000 درهم تي في غادي يكون لو ميم مونطون تي في ريكيبيرابل غادي يكون مثلا 200 درهم تي في فاكتور غتكون 200 درهم يعني بحال ما درنا والو كاين شي واحد غادي يقول لك اودي بما اننا غادي نديرو شنو سي با لا بين ان ندخلوا لا تي في علاش ما غادي يكون عندها حتى شي افي ما غادي يكون عندها حتى شي تاثير ولكن دو بوين دو فيسكال اش كتقول لك ليطا كتقول لك الله يرحم الوالدين دوز تي في معاك ميم سي الي نوتر ميم سي هي محايده ميم ما غادي دير لنا حتى شي تغيير علاش لانك انت بعتي لراسك بنفس الثمن لو بري دو فونت 1000 درهم لو بري داشا 1000 درهم دونك تي في ريكيبيرابل تي في فاكتوري ميم فالور ما غادي ياثر لينا كاع على تي في ولكن الدوله كتقول لك اودي خصك توزها ليسونسيال حنا دابا لامورتيسمون ما كيهمناش البيع دابا الشابيتر نتوما اللي كتقراو في اف 2 ما كيهمناش البيع كنشوفوا غير لاكيزيسيون غنشري واحد لي موبيليزاسيون وكيخصني نحسب عليه لامورتيسمون دابا باقيه واحد الدقيقه ياك باقيه واحد الدقيقه غادي تحبس لا ريونيون ولكن نعاودوا ندخلوا حيت دابا لابليكاسيون زوم كتعطينا غير 40 دقيقه من بعد خصك عاوتاني تعاود تدخلوا سي بون سمعتوني كلكم ياك وي الا تقطعت عليه عاودوا دخلوا دونك لا سويت لي زيليمون داكتيف امورتيسابل يعني شكون هما هاد لي زيليمون اللي كيتامورتاو شوف هادشي كامل نقدروا نريزيميه في واحد الحاجه هادشي دابا اللي حاط لكم بروف هنايا هادشي كامل اللي حاط البروف فاش نقدروا نريزيميوه غنقولوا باللي لاكتيف ايموبيليزي كامل كلاس 2 كامل مالو دونك قلنا l'actif immobilisé كله amortissable sauf que certaines immobilisations ne s'amortissent pas بحال terrain, fonds commercial et mobilisation financière علاش لان لا فالور ديالهم فاري افيك لو طون كيطلع وكينزل هادو دابا ما كيتامورتاوش شنو كنطبقوا عليهم البروفيزيون داكوغ نطبقوا عليهم البروفيزيون حتى نسالو لامورتيسمون ندخل البروفيزيون ان شاء الله حتى هي نشرحوها كيفاش البلان ديالها يعني لي مونسيون نو فالور مونسيون كوربوريل كلهم راه كيتامورتاو يعني انت خذ كلاس دو كله كيتامورتا وحيد منه التيران فون كوميرسيال ومونسيون فينونسيال ما كيتامورتاوش سي بون عندكم شي كيسيون حتى لهنايا نو تري بيان كلشي دونك فوالا ندوزو لا سويت دابا هنا عندنا دي زيليمون واللي هما لي كونسيبت دو باز ولا لي تيرمينولوجي اللي كيقول لك البروف خصنا ناخذهم بعين الاعتبار ونخدموا بهم دونك اول حاجه كما قلنا قبيله هو لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري اللي خصنا ديما نردوا البال وناخذوه بعين الاعتبار بلو كو داكيزيسيون ولا لا برودكسيون كما شرحت لكم قبيله وتكون اور تاكس الا كانت اش تي في ريكيبيرابل بوغ لي زيموبيليزاسيون اكيز نشوف واحد علامه واحد هنايا نشوف شنو كتبنا لتحت ياك ما فيها شي لعيبه من هذيك العلامه واحد شفتوها شنو كتب لكم هنايا
قال لك lorsque le bien amortissable ne donne pas droit à déduction de la TVA يعني ملي كيكون هذاك لو بيان TVA non récupérable باش كنحسبوا لا باز d'amortissement كنحسبوها TTC يعني TVA كندخلوها في الحساب سي بون عقلت شوف اش قلت لكم انا امتى كنحسبوها TTC ها هي قلنا الا كانت TVA non récupérable شنو كيعني TVA non récupérable ما كترجعش لك غتخلص اور تاكس وتزيد تخلص TVA والدوله ما غتعطيهاش لك اش خصك دير TVA non récupérable ديك لابار ديال TVA non récupérable دخلها في الحساب زيدها هي راه حطيتها لكم انايا TVA non récupérable وهنا عطانا بحال قلتي ليكزامبل باش عطانا ليكزامبل ب لا فواتور دو توريزم دعوا عفاكم الميكرو تاعكم لا فواتور دو توريزم هي ديك لا فواتور اللي كنعطيو للجيرون ولا كنعطيو لشي شاف خدام معنا في لا سوسيتي كنخرجوا ليه شي سكودا ولا فولكسفاجن كتقول لك ليطا كتقول لك اودي راه غتشري ديك الطوموبيله ولكن تيفيا ما غترجعش لك يعني الا بغينا نحسبوا لامورتيسمون غنحسبوها TTC de toute façon شوفوا تبعوا معايا de toute façon نساو عليكم دابا نتوما شي حاجه سميتها TVA non récupérable خدموا معايا عادي معايا اور تاكس ديما كنخدموا اور تاكس خذ تيفاكتيفي الميكرو باردون عافاك اسد الميكرو عافاك ما كنسمعوش مزيان وي لي زوت خلي اللي هذا يسد الميكرو باش الاصدقاء ديالكم هذا ايمان واسماء حتى يكون عندكم شي كيسيون وسولوا ديك اكتيفي الميكرو سولوا دونك قلنا le coût d'acquisition est toujours calculé sur la base hors taxe. Donc, le coût d'acquisition hors taxe ou le prix d'achat, les frais accessoires et les كاينين شكون هما les frais accessoires خلص الترونسبور لاسيرونس les installations montage اي حاجه زيدها في الحساب سي فو كوت بيان ما كتسمعنيش لي زوتر كتسمعوني وي ما كنسمعوش مزيان عافاك كنسمع راه غير عندك البروبليم سفيان انت اللي عندك البروبليم واخا غير تبعوا معايا راه كنسجل الحصه راه غتلقاوها في اليوتيوب راه كتلقاو الحصه في اليوتيوب فين غتكون غنلوحها في اليوتيوب ان شاء الله في لاشين ديال انستيتيوت تسلا باش تعاودوا الحصه اللي ما كانش حاضر واللي كيتقطع عليه اللين ولا اللي كيتقطع عليه اللايف راه غيتبع يعاود الحصه في هذا وي بارطاجي لنا افاك لو لين ان شاء الله لاشين ان شاء الله واخا غير تبعوا معايا باش نكمل لكم دابا يلا واحد نزيدكم واحد 5 دقائق نشرح لكم كيلكو زيليمون ونخليكم ترتاحوا دونك هضرنا على لا فالور دوريجين دابا نهضروا على لا دوري دو في اللي هي ان شنو هي لا دوري دو في يعني داك الماتريال شحال غادي يعيش سي لا دوري كونفونسيونيل دو ديبريسياسيون دي ليموبيليزاسيون امورتيسابل اون ديستينغ عندنا لا دوري دو في بروبابل عندنا لا دوري دو في اللي هي بروبر مي حنا ديما كنخدموا بلا دوري دو في amortissable اللي هي لا دوري دو في فيسكال عقلوا عليها مزيان لا دوري دو فيسكال راه البروف كيعطيها لك في التمرين كيجي مثلا كيقول لك اودي لا سوسيتي اكس اكي ان ماتريال دو ترونسبور amortissable sur 5 ans ولا كيقول لك اكي ولا اكيز ان ماتريال اندستريال amortissable sur 10 ans هو كيعطيك هذيك لا دوري دو في دونك لا دوري دو في بروبابل apprécié en fonction de facteurs physiques ولا économiques هذه بحال مثلا دابا حنا كنقولوا الماتريال دو ترونسبور شحال غادي يعيش نورمالمون غادي يعيش 5 سنين مثلا 5 ans ولكن لا دوري دو في بروبابل كنقولوا يا ودي راه الكاميو خديناه وعندنا واحد الشيفور اللي ديالو مزيانه غيتكايسينا على الماتريال دونك الكاميو يقدر يعيش 9 سنين حتى ل 15 عام كاع هذه كتسمى بروبابل ولكن هذه ما كنخدموش بها في لامورتيسمون باش كنخدموا في لامورتيسمون كنخدموا بلامورتيسمون fiscal. Donc, la durée d'utilisation propre à l'entreprise qui peut être inférieure à la durée de vie, choisie en fonction de sa politique, de sa stratégie de renouvellement des émotions en commun accord avec l'administration fiscale. L'essentiel, il y a durée de vie parce qu'on a les cartes propres. كيبقى لينا واحد لوطو دونك نحبس لكم غير هنايا نخدم لكم لوطو ونحبس لوطو دامورتيسمون كيفاش كنحسبوه كنشدو 100 كنقسموه على ان شنو هي ان هي لا durée de vie دونك هذا ان بورسونتاج يعني فرضا
الا كانت لا دوغي دو في 10 سنين شحال غادي يكون لوطو؟ هو 100 مقسوم على 20 هي 5. فرضا كان لا دوغي دو في 4 ans شحال هو لوطو؟ هو 100 مقسومه على 4. 100 على 4. فوالا داكوغ. ولا هنا مثلا نقلبهم، لا بالعكس، مثلا نعطيكم اكزامبل. الا كان مثلا ان 5 ans، الا البروف جا قال لك اودي راه الماتري غادي يعيش 5 ans، شحال غادي يكون لوطو؟ وي بروف راه ما سمعتش شنو قلتي. الا كانت ان لا دوغي دو في ان 5 ans شحال غيكون لوطو؟ Le 20. 20%. 20%. وي اكزاكتومون. دونك هنا نقدروا نقولوا باللي راه بما ان لوطو كيساوي 100 على ان، راه نقدروا نخرجوا لوطو من هذه الجهه. بحال مثلا دابا الا قلنا البروف لوطو هو 4%، شحال غتكون ان؟ بما ان لوطو كيساوي 100 على 4. 100 على ان 100 fois 100 fois 4. 3 fois 4. اكزاكتومون. دونك راه هنا هادشي امبليك كو راه ان حتى هي كتساوي 100. سمحوا لي راه كنكتب غير بالصباع الصغير 100 على لوطو. بحال هنا جا قال لنا supposons l'auto 4% déterminer la durée de vie. Donc n est égal à 100 divisé par 4 عطيتنا 25 ans. C'est bon. Donc عقلوا على هاد جوج لي نوسيون، عقلوا لا هما 3 نوسيون، عقلوا على لا فالور دوريجين لو كود اكيزيسيون، عقلوا على لا durée de vie n. عطينا التمرين لوطو حنا كنحسبوه. دونك الحصه الجايه ان شاء الله غنكملوا نشوفوا كيفاش كنحسبوا لانويتي. ها هي كيفاش كنحسبوا لانويتي، كيفاش كنحسبوا لا فينا، وغندوز لكم الجورنال كيفاش انغيستريو في الجورنال، ولا قبل في الجورنال نشوفوا البلان دامورتيسمون كيفاش À quel jour, s'il te plaît, la séance prochaine? باردون. À quel jour? راه ديجا حطيت لكم لومبلوا دي طون. Oui. راه كتقراو الخميس والسبت. غير البارح ما درتش حصه، اجلتها لكم اليوم. دونك لا سيونس راه دومان. Merci beaucoup. او بليزير. غدا ان شاء الله راه نكمل معكم لا سويت حتى نكملوا هذا الكور هذا ونخدموا ديال الاكزامان ان شاء الله. يلا ميرسي. Merci beaucoup, monsieur. بليزير. سلام. Merci. الله سلام. Merci beaucoup.